هاد ثلاثة ال prompt ات في ChatGPT كتحس بانها اختصارات سحريه كيستخدموها les millionnaires، ولا استخدمتيها بطريقة صحيحه غادي تغير النظرة ديالك للمال. استخدمها بهذا الترتيب: واحد، جوج، ثلاثه. وغادي نعطيك واحد الهدية في الاخر ديال هذا الفيديو، ولكن في الاول دير معاك واحد follow ودير save لهذا الفيديو باش ترجع ليه ملي تحتاجه. So ال prompt الاول: اعتمادا على كاع داكشي اللي كتعرف عليا، شنو هي اسرع طريقه يمكن ليا نوصل بها مليون دولار، بشرط انها تكون محدودة بعرض واحد وقناة واحده. هذا الجزء الاخر مهم جدا، عرض واحد، قناة واحده. ال prompt الثانيه: شكون هو الشخص رقم واحد اللي خاصني نتعلم منه باش ننجح في هذا المسار بالتحديد؟ ال prompt الثالثه: تخيل انك ذاك الشخص وصايب لي خطه عمل 30 يوم بخطوات واضحة كتعلق بالبحث والبناء والتسعير واستراتيجيه ديال النمو بميزانيه ديال اقل من 1000 دولار. وفي النهاية ديال كل prompt ضيف هذا السؤال: سولني اسئلة توضيحيه حتى توصل الى درجه 95% من الثقة على انك قادر تنفذ هذا الطلب بنجاح. النتائج: غادي تحصل على ردود مفصلة للغاية مركزه على عرض واحد فقط ومسار واحد واضح. ولا بغيتي هذا ال prompt كتب لي في التعليقات ثلاثة العلامات ديال الدولار، او غادي تلقاوهم في ال Telegram channel اللي كاين الرابط ديالها في ال bio.